السلام عليكم احبتي، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هنا في هذا الفيديو غنشارك معكم واحد الكيك كيجي معلك وكيجي لذيذ ورائع، ومن هذا الشيء كلشي سريع التحضير، ما تبقاوش واقفة عليه شحال ديال الوقت باش تصاوبيه. هنايا بسم الله على بركة الله عندنا غنجيبوا الخلاط الكهربائي، غنديروا فيه العناصر كلها. هنا غنكتب لكم المقادير على شاشة الفيديو، وغنميكسي هذوك العناصر كلشي مزيان مزيان تيتميكسيو ليا، وغندهن ال moule ديالي بالزبده ونرشو بالدقيق وندخلو للفريغو. وهاد الطريقة هذه ما تتخليش الكيك ديالكم يلصق في ال moule. وكنخرجوا مني تميكسا ليا الخليط مزيان. في اخر حاجة كندير جوج خمارات وكندور غير دويرات خفيفة، وكنكب الخليط ديالي في سمحوا لي في ال moule، وكنسخن الفران ديالي على 180 درجه، كنشعل غير لتحت، كندخل الكيك ديالي كيطيب، كنخرجو كندهنو بواحد الصلصه. غنكتب لكم المقادير على الشاشة هذا الفيديو.